اللي وصل لهذا الشرح أكيد ما وصلش بالصدفة. هذه هي الدعوة باش الواحد يعلن نهاية نسخته القديمة ويبدأ الرحلة للدخول لعرين المحاربين، هادوك الناس اللي ما يرضوش بالضعف وما يقبلوش يعيشوا حياة عادية. كل واحد فينا عنده أحلام، كاين اللي حاب ينجح في قرايته، كاين اللي يحلم يدير مشروع خاص به، وكاين اللي حاب يبني جسم قوي. بصح قليل بزاف اللي عندهم الشجاعة الحقيقية باش يرجعوا هذا الحلم واقع. وهذه هي اللحظة المناسبة باش الواحد يخلي كل شيء موراه ويبدأ بداية صحيحة. بصح علاش ترك بالذات؟ سهلة، لأنه بداية السنة وفي قلب الشتاء هي أحسن فرصة ممكنة باش الواحد يقلب حياته. الجو راهو هادي، الناس كامل مخبيين في ديارهم والمناسبات قليلة، وهذا هو الوقت المثالي للخدمة في صمت. في الوقت اللي الناس راح يتوجد روحها باش ترقد في الشهور الجاية وتتحجج بالبرد، المحارب الحقيقي يدير العكس تماما ويستغل هذا الوقت باش يبني شخصية جديدة، شخصية حتى واحد ما يعرفها. وهنا وين يبان الفرق الحقيقي. كاين طريقين عقليتين: عقلية الأغلبية اللي تحب تأجل وتلقى سبايب كما البرد ولا أي حاجة، وعقلية المحارب اللي يشوف في هذا الظروف فرصة ويلتزم بالانضباط ويستغل كل دقيقة باش يطور من روحه. الاختيار بين هذا الزوز طرق هو اللي راح يحدد كلش. أوكي، باش الواحد يقدر يدير هذا التحول الكبير لازم يتبع واحد الشفرة، شفرة المحارب، وهي تتكون من 5 قواعد أساسية بسيطة وواضحة. القاعدة الأولى: تفعيل وضع الشبح، يعني الاختفاء عن الأنظار وعن كل المشتتات. الثانية: الكتمان، الخدمة تكون في السكات والنتائج هي اللي تهدر. الثالثة: قانون 21 يوم باش الواحد يبرمج عقله من جديد. الرابعة: اختيار صديق محارب حقيقي يدعم ويدفع للقدام. والخامسة والأهم: التأجيل انتهى، البداية الفعلية لازم تكون الآن. وعلاش بالضبط 21 يوم؟ لأنه الدراسات العلمية تقول باللي هذا المدة هي المدة الكافية باش تكسر عادة قديمة سيئة أو تبني عادة جديدة وإيجابية. هذه هي فترة الريست للعقل، الفترة اللي تقطع فيها على كل المشتتات الخارجية وتعيد بناء نفسك من الداخل. طيب، هذه هي القواعد، كلام جميل، بصح كيفاش نطبقوها على أرض الواقع؟ الجواب بسيط جدا، من خلال برنامج يومي صارم وواضح. يلا هنشوفوا كيفاش يقدر يكون نهار في حياة محارب. بصح قبل ما ندخلوا في تفاصيل البرنامج لازم نحكيو على واحد الفخ خطير بزاف: المكافآت غير المستحقة. وش معناها؟ معناها كل واحد ينوض الصبح أول حاجة يديرها يحكم تليفونه ويبدأ يسكرولي وهو مازال ما دار والو في نهاره. هذا التصرف يقتل الحماس والطاقة من البداية. الانضباط الحقيقي يبدأ بتجنب هذا الفخ. كما رانا نشوفوا، نهار المحارب منظم بدقة، يبدأ مع الفجر بالصلاة وشوية رياضة خفيفة. فترة الصباح مخصصة للعمل العميق، للخدمة تاع الصح بلا أي تشتيت. بعد الظهر يجي وقت تقوية الجسم وتعلم مهارة جديدة، وفي الليل تغذية العقل بالقراءة والمطالعة، وفي الأخير مراجعة وتخطيط ليوم غد. وهنا كاين تفاصيل مهمة بزاف. التدريب البدني لازم يكون منظم ومدروس. تغذية العقل تيجي مباشرة بعد تغذية الجسم. كل يوم لازم يكون فيه استثمار في النفس من خلال تعلم مهارة جديدة. القراءة في الليل تفتح آفاق جديدة، والأهم طقوس نهاية اليوم اللي تضمن أن كل يوم يكون فيه تقدم ولو بخطوة صغيرة. والنتيجة النهائية تاع هاد الشي كامل، حصاد هاد الالتزام، هو أن الشخص كل يوم يولي أقوى، أذكى وأكثر مهارة. هذا التحول ما يجيش بين ليلة وضحاها، بالعكس هو نتيجة انتصارات صغار تراكم يوم بعد يوم. وهذا التشبيه يلخص كل شيء. في النهاية الناس راح تشوف النتيجة المبهرة، راح تشوف القصر، لكن المحارب وحده اللي يعرف الحقيقة، يعرف أنه بناه حجرة بحجرة في وسط البرد والصمت. كل طوبة تحطت بصبر وجهد في صمت الشتاء هي اللي بنت هذا القصر العظيم. وهنا نوصل للسؤال الأخير، سؤال يبقى مطروح: هل 2026 راح يكون مجرد عام آخر يضيع كما اللي فاتوا، ولا راح يكون هو عام المحارب؟ القرار في يد كل واحد، والبداية تقدر تكون من هذا اللحظة.